مرحبا، في هذا الدرس سنوضح طريقة اختيار أو معرفة من هي أفضل منصة، ولكن قبل ذلك يجب أن نقوم بتعريف ما هي أصلا المنصة. المنصة هي عبارة عن المكان الذي تستطيع أن تقوم بشراء منه العملات الرقمية وبيعها، ويوجد نوعين للمنصات: منصات مركزية ومنصات لا مركزية. في هذا الدرس سنقوم بشرح المنصات المركزية التي تتطلب تعريف شخصية مثل الهوية أو جواز السفر. في هذا الدرس سنقوم بمعرفة طريقة اختيار المنصة الصحيحة أو ما هي أفضل منصة، وسنضع الأرقام تجيب على هذا السؤال. بالبداية أحب أن أذكر الجميع إذا كان لديك أي سؤال أو استفسار يمكنك الانضمام إلى مدرسة Web3 Score على التليجرام، فلدينا قسم خاص بمساعدة الأعضاء. الآن سنبدأ بهذا الدرس. من هي أفضل منصة؟ قبل أن نبدأ بشرح من هي أفضل منصة يجب أن نطلعك على بعض الخفايا التي تدور بين المنصات وبين أصحاب المحتوى. تقوم دائما المنصات بالتواصل مع أصحاب صناع المحتوى وإعطائهم بعض الإغراءات لكي يقوموا بالترويج للمنصة الخاصة بهم. فتشاهد أنت كثير من الأحيان بأن صانع المحتوى يخرج ويقول لك بأن المنصة الصين هي أفضل منصة، ومن ثم يقول لك صاد، ومن ثم يغير رأيه، وآخرون يقولون شيئا آخر، وغالبا ذلك يعود لأن هذه المنصة أنهت الشراكة معه، فبالتالي قام باستهلاك جميع المستخدمين لديه، فيقوم بالذهاب إلى منصة أخرى ومن ثم يقوم بتحويلك إلى هذه المنصة لكي يكسب العمولات. أولا يجب أن تعلم بأن صانع المحتوى هو مثل الشخص الذي لديه محل تجاري، فهو لن يضيع وقته من أجلك، بل هو هدفه أيضا ربحي. نعم، يقدم لك محتوى وهو المقابل هنالك أرباح سيحصل عليها. ربما الأرباح ستكون من اشتراكات مدفوعة، وربما ستكون عن طريق مثلا شيء مثل روابط الإحالة، وهذا حقه، ولكن أنت يجب أن تكون على دراية بهذا الأمر لكي لا تتم الإطاحة بك في منصة احتيالية، لأن المنصات الاحتيالية هي أكثر المنصات التي تدفع لصناع المحتوى من أجل الترويج لها. فبالتالي في هذا الدرس سأطلعك على الطريقة الصحيحة لاختيار أفضل منصة، ولكن قبل ذلك أريدك أن تطلع على الخدمات التي تقدمها المنصات لصناع المحتوى. أولا تقدم المنصات عروض لصناع المحتوى، فمثلا تقول له سأعطيك رابط إحالة، وجميع المستخدمين الذين سيسجلون من خلالك ستحصل على 50% من العمولات الخاصة بهم، لأننا نعلم بأن المنصة عند أي عملية بيع وشراء تأخذ 1/1000. مثلا إذا أنا قمت ببيع 10,000 دولار فبالتالي ستأخذ المنصة 10 دولار، ستكون 5 لصانع المحتوى و5 للمنصة، وتختلف العمولة من منصة إلى منصة. فهنالك منصات تعطي صناع المحتوى مثلا من 20 إلى 50%. أما عن الطريقة الأخرى ألا وهي حجم التداول، فأيضا تقول المنصة لصانع المحتوى بأن رابط الإحالة الخاصة بك إذا وصل حجم التداول إلى $1,000,000 ستأخذ $100 مكافأة. وأيضا الفيديوهات التعليمية، فهنالك من بعض المنصات التي تقوم بدفع لبعض صناع المحتوى لأجل أن يقوم بعمل فيديوهات تعليمية مقابل مثلا $500. وبالنهاية عدد الإحالة، فمثلا تقول المنصة لصانع المحتوى إذا جلبت لي 500 عميل مثلا سأعطيك $1,000، ولكن يجب أن يقوم بإيداع مثلا مبلغ لا يقل عن $50، وهكذا الأمر. هذه هي أشهر الطرق التي نقوم نحن صناع المحتوى باستخدامها. أما الآن سنتحدث عن الطريقة الصحيحة التي تمكنهم من اختيار أفضل منصة. فبالتالي بعد هذا المقطع أنت لست بحاجة إلى أن تقوم بالبحث في اليوتيوب عن ما هي أفضل منصة، أنت التي ستقوم بتحديدها من خلال الأرقام وبعض الشروط الأساسية. أول نقطة مهمة هي إثبات الاحتياطي. يجب على المنصة أن تقوم بإثبات الاحتياطي الخاص بها. فمثلا الآن لدينا منصة تقول بأن لديها $500 مليون مثلا أو $1,000,000,000 للمستخدمين، فيجب أن تضع البابليك كي أو الأدرس الذي تحتفظ به بأموال الناس وتثبت بأنها تمتلك هذه الأموال، أي نسبة 1:1، لأن الكثير من المنصات تأخذ أموال المستخدمين وتقوم بوضع أرقام وهمية على الشاشة، وفي الحقيقة لا يوجد أي دولار في المنصة، تقوم المنصة بالمقامرة بها أو بسرقتها. فدائما يجب أن تتأكد من إثبات الاحتياطي الخاص بالمنصة، وسنوضح هذا الأمر بعد قليل. أما بالنسبة عن السكيورتي فيجب على المنصة أن تقوم بالاشتراك في برامج مكافأة الثغرات، ففي حال تم اكتشاف أي ثغرة برمجية من قبل أصحاب القبعات البيضاء أي الهاكر الأخلاقيين سيقوموا بأخذ المكافأة والإبلاغ عن هذه الثغرة، وإلا سيتم سرقة المنصة. وثالثا ألا وهو عمر المنصة. أقدم لك نصيحة: لا تضع أموالك في أي منصة جديدة مهما كانت، دائما اختار منصات يزيد عمره عن 4 سنوات ولها اسم في السوق وقديمة وتمت تجربتها. لا تقترب من أي منصة جديدة. إذا أردت أن تقوم باستخدامها ادخل إليها، أنهي العملية الخاصة بشراء أو بيع، ومن ثم اخرج بأموالك، وسنوضح هذا الأمر لاحقا. أما بالنسبة على التأمين، يجب على المنصات أن تقوم بعمل صندوق تأميني خاص بها، أي في حال تم اختراق هذه المنصة
ستستطيع أن تقوم بتعويض المستخدمين. في كل عام يتم سرقة الكثير من المنصات وتبخر مئات الملايين من الدولارات المنصات من قبل نفس أصحاب المنصات أو من قبل المخترقين، فيجب أن يكون هنالك صندوق تأميني للمنصة تقوم بتعويض المستثمرين من خلاله. أما بالنسبة عن الفوليوم وهي أهم نقطة، لماذا؟ لأن النقاط التي تحدثنا عنها سابقا مثل أول 3 نقاط تشترك بها جميع المنصات، فلا نستطيع أن نفرق بينهما. أما بالنسبة للتأمين مثلا لا يختلف الأمر، لا يوجد منصة قامت بعمل صندوق تأمين ووضع به مليار دولار مثلا إلا منصة واحدة ألا وهي باينانس. أما بالنسبة عن الفوليوم فهو أمر هام جدا جدا، لأن كل ما ارتفع الفوليوم زادت أرباح المنصة، لأن المنصة تأخذ تقريبا 1 بالألف على عمليات الشراء والبيع. فمثلا عند تشاهد منصة الفوليوم الخاص بها 50 مليار دولار، فهنا تعلم بأن الأرباح الخاصة بها عالية جدا، فبالتالي أين ستذهب بهذه الأرباح؟ بالتأكيد ستقوم بصرفها على صندوق التأمين الخاص بها ووضع به أموال لحماية المستثمرين في حال تمت عملية اختراق، وأيضا بالتأكيد ستقوم بضخ هذه الأموال على مثلا البحوث العلمية والمختبرات مثل باينانس ريسيرش وباينانس لاب وصندوق التأمين مثل باينانس سافو. فموضوع الفوليوم أمر هام جدا، وأيضا هو جيد من أجل سهولة التصريف. بالنسبة لملكية المنصة لدينا نوعان، هنالك شركات خاصة وهناك شركات مساهمة عامة، أي تم طرح هذه الشركة للاكتتاب وأصبح لها سهم، والأوراق المالية والبيانات الخاصة بها يتم تدقيقها من شركات خارجية، وأنت هنا تكون أعلى درجات النزاهة. ومثال على هذه المنصة هي فقط كوين بيس المنصة الأمريكية، ولكن منصة كوين بيس لا يوجد بها الكثير من العملات الرقمية، لذلك هي غير محبوبة من أغلب المستثمرين. الآن سنقوم بتطبيق على هذا الكلام. سنقوم باستخدام موقع skynet.certic للاطلاع على هذه المعلومات. أولا إذا أردت معرفة بأن هل هذه المنصة قامت بإثبات الاحتياطي الخاص بها أم لا، فيمكنك التأشير هنا، فستشاهد علامة صح موضوع على هذا البوكس ويقول لك بروف اوف فند، أي تم إثبات هذا الاحتياطي. وكذلك هنا برامج مكافأة الثغرات، وكما تشاهد أمامك جميع المنصات تشترك في هذا الأمر. أما الأمر الذي يميز المنصة عن الأخرى ألا وهو الفوليوم، فإذا قمنا بترتيب المنصات حسب الفوليوم فسنشاهد بأن المنصة الأولى هي باينانس تحتل المركز الأول بفوليوم 57 مليار دولار في اليوم، فبالتالي أرباح هذه المنصة جدا مرتفعة. وإذا نظرنا إلى ثاني منصة فسنشاهدها انحدرت إلى ما دون النصف، ونشاهد أصلا بأن هنالك ارتفاعات على هذا الفوليوم، فهذه الأرقام هي شاذة الآن. فبالتالي أنت إذا أردت أن تقوم بمعرفة الفوليوم الحقيقي عليك أن تختار الفوليوم الأسبوعي، ويمكنك الوصول إليه مثلا من موقع الكوين ماركت كاب للمنصات، وتقوم بأخذ أرقام في أيام وأسابيع مختلفة، ومن ثم تستطيع أن تحصر. ولكن أنا سأقول لك الملخص، لو قمت بجمع فوليوم المنصات الموجودة في العالم جميعها لن تستطيع الوصول إلى الفوليوم الخاص بمنصة باينانس. باينانس هي أحد الحيتان في هذا المجال، ولا يوجد أي منصة تستطيع أن تنافسها في الفوليوم إلى حد هذه اللحظة. أما النقطة الأخرى والمهمة أيضا، إذا أردت أن تعلم قوة المنصة فبالتالي ستعلمها من خلال حجم الأموال التي توجد داخلها، لأن هذا يعبر بأن هؤلاء المستثمرين يثقون في هذه المنصة. فإذا قمنا بالنظر إلى التوتال أسيت سنشاهد بأن باينانس تمتلك 57 مليار، أيضا تحتل المركز الأول أمامك، ومن ثم الأرقام تنحدر أمامك. فبالتالي أفضل منصة حسب الأرقام وليس حسب رأيي الشخصي هي باينانس، ومن ثم ننحدر إلى الأسفل. طبعا كوين بيس، منصة كوين بيس أنا أخرجها دائما خارج المنافسة، لأنها شركة شراكة عامة وتأخذ رقم 1 دائما، يعني لا تصح المنافسة معها أصلا. ولكن كما قلنا والعملات المتاحة لديها للتداول قليل جدا. ونحب هنا دائما أن نذكر بأن دائما المنصات تتعرض لمشاكل قانونية، فيجب عليك عندما تشاهد بأن هنالك منصات عليها شبهات أن تخرج منها. ونحن أصلا في هذه الدورة لن نقوم بإيداع الأموال الخاصة بنا في المنصات، ولا أيضا سنقوم بإيداعها في المحافظ مثل ترست والت وميتا ماسك، أي المحافظ من نوع EOA Externally Owned Account. سنقوم بشرح هذا الأمر لاحقا. سنقوم بعمل محافظ تحتوي على أكثر من توقيع، فبالتالي لن يستطيع أي شخص أن يسحب أي دولار منك. وأحب هنا أن أنوه إلى معلومات هامة عن منصة باينانس. منصة باينانس تعرضت إلى الكثير من الصفعات، ولكن مع ذلك بقيت صامدة. قبل عدة سنوات تم سرقة منها عدة ملايين من الدولارات، ولكن لم يخسر أي مستثمر أي دولار. قامت باينانس بتعويض جميع المستخدمين من خلال صندوق التأمين الخاص بها، بينما هناك الكثير من المنصات التي تفلس وتغلق عند أول عملية سرقة. وأيضا باينانس تعرضت لمشكلة قانونية مؤخرا، وتم اتهامها بغسيل الأموال، وأقرت بذلك ودفعت 4 مليار دولار، ولم تتأثر المنصة ولم يهبط الفوليوم، والعملة الخاصة بها اقتربت من قمتها التاريخية. وهذا إن دل على شيء يدل على قوة هذه المنصة. فأنا أنصح الجميع باستخدام منصة باينانس. وكما قلنا في هذه الدورة نحن سنستخدم المنصة فقط للشراء والبيع، ومن ثم سنخرج منها، لن نبقى بها. أما المنصة الأخرى التي قمت بتجربتها وأيضا أنصح بها ألا وهي OKX
وكما تشاهد هذه المنصة OKX يوجد بها 13 مليار دولار، علما أن الفوليوم الخاص بها 8 مليار. وإذا نظرنا مثلا إلى منصة تسمى بايبت أيضا نفس الفوليوم، ولكن إذا نظرت إلى كمية الأصول الموجودة بها فهي 2 مليار. فهنالك فرق كبير بين 2 مليار و13 مليار. فهذا يعبر عن بأن المستخدمين يؤمنون أكثر بمنصة OKX، وأيضا أتوقع بأنها أقدم. فدائما عندما أريد أن أقوم باختيار المنصة، إذا أردت مثلا أن أستخدم منصة غير منصة باينانس، أقوم بالنظر إلى الفوليوم والتوتال أسيت، ومن ثم أقوم بالبحث عن هل يوجد للمنصة هذه مشاكل قانونية أم لا، ومن ثم سأختار. طبعا جميع المنصات المركزية في بعض الأحيان تقوم بإغلاق حسابات للمستخدمين بغض النظر عن الأسباب، سنقوم بتوضيحها لاحقا. وأخيرا أريد أن أقدم لك نصيحة، أريد منك أن تبتعد عن عدة منصات، وذلك لأنها تقوم بإدراج عملات احتيالية، وهي تعلم بأنها احتيالية، أو عملات ضعيفة، أو عملات تحتوي على أخطاء برمجية حرجة تقوم هذه المنصات بإدراجها ولا تهتم بالمستثمرين. وأول منصة أقول لك لا تودع بها أي دولار هي جيت، لأن جيت شروط الإدراج لديها للعملات الرقمية سيئة جدا. أنت يا أخي الذي تسمعني الآن تستطيع أن تقوم بعمل عملة ودفع عدة آلاف من الدولارات لجيت، ومن ثم ستقوم بإدراج العملة الخاصة بك، وأغلب العملات التي توجد لديها سكام، فانتبهوا منها جدا. أما بالنسبة عن منصة هوتبت وMEXC وبيت مارت والبانك، هذه المنصات أنا أصلا دائما أتوقع إفلاسها، ولن تبقى هذه المنصات كثيرا، ستنتهي عاجلا أم آجلا، فلا تستخدمها ولا تضع بها أي دولار. هكذا وصلنا إلى نهاية هذا المقطع، وأذكر الجميع إذا كان لديك أي سؤال أو أي استفسار لا تتردد في الانضمام إلى مدرسة ويب 3 سكور على التليجرام، سأضع الرابط في أول تعليق.